السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو الثالث هذا من موديل ديال ريشيرش اوبيراسيونيل. دونك من بعد ما شفنا الغابيل سيغ لو كالكيل ماتريسيال، غادي نبداو الشابتر الثاني اللي هو لا بروغراماسيون لينيير. وكيف ما قلت لكم هو اهم شابتر في هذا الموديل هذا. دونك شنو كنقصدو بهاد البروغراماسيون لينيير ولا شنو الهدف منها؟ دونك الهدف هو اننا كتكون عندنا يعني واحد المصنع ولا شي شركة ولا يعني كتحاول انها تلقى اشنو هي يعني الطريقة اللي غادي تعطيها يعني سواء الربح بزاف، سواء غادي تنقص عليها التكاليف ديال التصنيع ديال واحد المنتوج او لا جوج او لا اكثر. دونك هي كتحاول يعني بهاد يعني بهاد البروغراماسيون لينيير انها تلقى هذيك الطريقة الصحيحة اللي تصايب بها واحد المنتوج، شحال العدد اللي خاصها تصايب مثلا. دونك قلنا بانه سواء انها كتعاونها انها تماكسيميزي لو بينيفيس ديالها او لا تمينيميزي لي كو ديالها. دونك هاد الشابيتر هذا ولا يعني هاد البارتي هادي غادي نشوفو فيها يعني عندنا واحد 4 ديال المراحل اللي كندوزو منهم في الخدمه ديال في هاد الشابيتر. دونك اول حاجه كتكون عندنا واحد لا سيتياسيون بروبليم، يعني عندنا واحد لا سيتياسيون اللي ديال هذيك الشركه، الوضعيه ديالها. يعني بغات تعرف شحال خاصها تصايب مثلا في واحد الشهر، شحال خاصها تصايب مثلا من هذا المنتوج او من هذا المنتوج بي. دونك هذه هي السيتياسيون بروبليم. اشنو كيكون فيها؟ كيعطيونا هما معلومات، كيقولنا هاد مثلا العدد ديال الساعات اللي كيخدم كل اوفريي، كيعطيونا مثلا عدد الساعات اللي واحد لا ماشين كتقدر تخدمهم في النهار. دونك يعطيونا هما معلومات من هذيك سيتياسيون بروبليم. حنا خصنا ناخذ هذوك المعلومات نخرجوهم باش نقدروا نخدموا بهم. دونك ملي كنخرجوا هذوك المعلومات في المرحله الاولى من السيتياسيون بروبليم، كندوزو للمرحله الثانيه اللي هي خصنا نحطوا واحد لا فورم كانونيك. دونك هاد لا فورم كانونيك كتكون على شكل ان سيستيم دينيكواسيون، يعني واحد النظمه اللي فيها متراجحات اترافير هادوك المعلومات اللي خديناهم من لا سيتياسيون اللي عطاتنا الشركه. دونك حنا خصنا نحطوا واحد لا فورم كانونيك. هاد لا فورم كانونيك هادي كتشكل يعني تقريبا واحد 70 حتى ل 80% من الخدمه اللي في هاد يعني في هاد الشابتر. حيت الا حطيتي هاد لا فورم كانونيك صحيحه غادي تقدر تمشي مزيان، الا حطيتيها خطا دونك غادي توقف هنايا، ما تبقى كلشي غادي يكون خطا. دونك ضروري خصك تعرف كيفاش تحط لا فورم كانونيك تكون صحيحه. دونك قلنا انها كتكون على شكل ديال واحد لو سيستيم دينيكواسيون. الوغ ملي غنحطوا هذاك لو سيستيم، بطبيعه الحال كنعرفوا بان لو سيستيم خاصو واحد سوليسيون، يعني خاصنا نديرو لا ريزوليسيون ديال هذاك لو سيستيم. هنا كاينين يعني بزاف ديال الطرق اللي نقدروا نستعملوهم. دونك هما اللي دويت لكم عليهم في الفيديو اللي فات. كاينين 4 ديال الطرق اللي غادي نشوفوا. غنشوفوا لا ميثود غرافيك، لا ميثود سامبلكس، او عندنا ميثود ديال دياليتي او غروند ام. من بعد فاش غنلقاو حنا هذيك لا سوليسيون ديال هذاك لو سيستيم، دونك صافي راه سالات الخدمه ديالنا. اشنو بقى لينا؟ بقاو لنا نمشيو عند هذيك الشركه نقولوا ليها شنو خاصك ديري، يعني نعطيوها لا سوليسيون اوبتيمال بالنسبه لها هي. يعني نقول لها ان خاصك تصايبي مثلا 10 ديال لي برودوي ا و20 ديال البرودوي بي باش تماكسيميزي مثلا لو بينيفيس ديالك، او لا تصايب مثلا واحد كونتيتي من ا وكونتيتي من بي باش تمينيميزي لي كو ديالها باش يكون عندها لي كو ناقصين. دونك صافي ملي كنلقاو حنا لا سوليسيون خاصنا غير نعطيو لا سوليسيون اشنا هي بلي كونتيتي ديال لي برودوي. دونك هذه تقريبا يعني كخلاصه لهاد الشابيتر هذا. دونك غتبقى ديما جميع التمارين غادي تدور في هاد الحلقه هذه. عندك 4 ديال المراحل. اول حاجه غتلقى يعني ستيسياسيون، خاصك تجبد منها فورم كانونيك ضروريه. هذه كاينه في جميع يعني في لي ميثود هذوك لي ميثود بربعه ضروري خاصنا فورم كانونيك. من بعد فاش كنلقاو فورم كانونيك كنجيو لغيزوليسيون ديال هذاك لو سيستيم. دونك كما قلت لكم كاين 4 ديال الطرق في التمرين، سواء كتفرض عليك طريقه معينه، سواء كيكون عندك الاختيار انك تخدم بالطريقه اللي بغيتي. من بعد فاش كنحلوا هذاك لو سيستيم دونك كنلقاو هذيك لا سوليسيون ديال لو سيستيم خاصنا غير نعطيو النتيجه. دونك الخدمه الكبيره فين كتكون في هاد جوج ديال المراحل هذه. يعني خصني نحط لا فورم كانونيك صحيحه ما نخطاش فيها،
والحل ديالها غنشوفوا الطريقه كيفاش غادي نديروا الحل ديالها. دونك من بعد ما شفنا المراحل اللي غادي نبقاو ندوزو منهم ديما يعني في هذيك باش نحطو اولا باش نخدموا واحد التمرين. دونك دابا غادي نحاولوا نشوفوا كيفاش كنتعاملوا مع لا فورم كانونيك. دونك قلنا بان لا فورم كانونيك هي دائما كتكون على شكل واحد لو سيستيم دي نيكواسيون. دونك لو سيستيم هو نظام كنديروا له هذا الشكل هذا. هذاك لو سيستيم دي نيكواسيون اشنو كيكون فيه؟ اول حاجه عندي هما لي كونترانت دو بوزيتيفيتي. شنو هما هاد لي كونترانت دو بوزيتيفيتي؟ هو انه انا كنقلب على شنو هو العدد ديال البرودوي اللي خصني نصايب. دونك واش نقدر نصايب واحد العدد ديال لي برودوي يكون نيجاتيف؟ لا. دونك خصني ديما هذاك العدد اللي غادي نصايب خاصو يكون سواء كبر من صفر اولا كيساوي صفر. دونك سيبيريور ايكال صفر. هادشي الا عندي برودوي واحد. الا عندي جوج ديال البرودوي راه غادي نستعمل اكس اي ايكغيك. الا عندي ثلاثه ديال لي برودوي راه غادي نستعمل اكس ايكغيك اي زد. دونك خاصهم يكونوا كاملين سيبيريور او ايكال زيرو. من بعد دونك هاد لي كونترانت دو بوزيتيفيتي ديما غادي يكونوا عندي، ما عنديش فيهم مشكل. خاصني غير نعرف شحال من برودوي عندي خدام فيه. من بعد عندي لي كونترانت وهادو هما المهمين بزاف، لي كونترانت تكنيك، يعني اللي عندهم علاقه مع لا برودكسيون. مثلا يعني هادو كنلقاهم في التمرين كيقول لي واحد لا ماشين راها ما كتقدرش تخدم اكثر من 12 ساعه في النهار. دونك خاصني هذيك لا ماشين ما نعطيهاش اكثر من 12 ساعه ديال الخدمه في النهار. اولا كيقول لي في لا ماتيير بروميير عندي مثلا واحد 20 كيلوغرام ديال واحد لا ماتيير. دونك هذيك 20 كيلوغرام ما غاديش تفوتها في هذيك النهار. دونك هذه راه سيتين كونترانت. اولا كيقول لي مثلا بانه لو مارشي كيطلب لي واحد مثلا 1000 برودوي من واحد النوع. يعني واحد 1000 برودوي كيطلبوا المارشي. دونك انا خصني نصايب كتر من ديك 1000 برودوي. دونك هادو هي كونترانت، يعني عندي شي حاجه عندها علاقه سوا بالبرودكسيون سوا بالمارشي. يعني خصني سواء انني ما نفوتهاش سواء انني نكون نقل منها او نكون كتر منها على حسب يعني التمرين اشنو فيه. غادي نشوفوا هادشي في التمارين. دونك لي كونترانت تكنيك كنجبدهم هادو من لو تيكست اللي كيكون عندي ديال التمرين. من بعد لي كونترانت تكنيك خصني نقلب على لا فونكسيون اوبجيكتيف. دونك قلنا انه هاد الهدف من هاد لا بروغراماسيون لينيير اشنا هو انه الشركه كتكون كتقلب على اشنا هو العدد اللي خاصها تصايب ديال لي برودوي او واحد البرودوي بي، سوا بور ماكسيميزي لو بينيفيس ديالها باش تربح بزاف، او لا سوا بور مينيميزي لي كو ديالها يعني باش تنقص عليها التكلفه ديال الانتاج. دونك انا خاصني نقلب على واحد لا فونكسيون اللي كتكون يعني اف على هاد الشكل هذا. كتكون ديما على هاد الشكل اف ا اكس بليس بي ايغريك بليس سي زد. لا كانت عندي حتى زد كتكون يعني على هاد الشكل اللي خاصني نماكسيميزيها. اللي خاصها تكون سوا ماكسيميزي سوا مينيميزي، يعني سوا كنماكسيميزيها سوا كنمينيميزيها. مزيان. دونك هذه هي لا فورم كانونيك اشنو كيكون فيها. دونك راه ما كنكتبوش حنا هادو بحال ما هكا، راه غير كنحطوا لا فورم كانونيك وكنحطوا يعني لي زينيكواسيون اللي غادي يكونوا فيها. دونك باش نشوفوا هادشي مزيان في واحد المثال غادي ناخذ واحد ليكزامبل الاول اللي كاين في الكور ديال مسيو مرزاق. دونك عندنا ان بروبليم دو ماكسيميزاسيون كومبورتون دو فاريابل. دونك ليكزامبل راه تقدروا تقلبوا عليه كاين في الباج 7 في البارتي 2. هو ليكزامبل الاول اللي كاين. دونك عندنا اون انتربريز فابريك دي شيز اي دي طابل. دونك انا اول حاجه يعني باش نخدم هاد التمرين مزيان اشنو كندير؟ كيخصني ديما نبقى كنقرا في التمرين وكناخذ منه المعطيات. اي معطيات كتعطاني كنقيدها عندي. دونك اول جمله قال لي بانه اون انتربريز فابريك دي شيز اي دي طابل. دونك ها هو قال لي بانه عندي لي شيز اي لي طابل. دونك هادو هما لي برودوي اللي عندي. انا شنو خصني ندير؟ خصني نرمز لي شيز غادي نقول بانه غادي تكون هي اكس، وغادي نقول بان لي طابل غادي يكونوا هما لي زيغريك. دونك غادي نخدم على اكس هي يعني كتعني لي شيز و y كتعني لي طابل.
هذه اول مرحله كندير. دونك انا حطيت دابا لي دو برودوي اللي عندي مزيان، عندي غير جوج ديال لي برودوي، كنحاول انني نديرهم في واحد لو طابلو. هاد لو طابلو كيكون على هاد الشكل هذا بحال ما هكا. كنخدم مزيان، يعني كنمشي جميع دوك المعلومات اللي غادي تعطاني دابا في التمرين غادي نحطهم في الطابلو ديالي ونبقى غادي خدام مزيان. دونك الجمله الثانيه كيقول لي بانه دونك قال لي بانه fabrique des chaises et des tables à l'aide de deux machines A et B. دونك انا عرفت دابا بانه عندي لا ماشين A ولا ماشين B، غادي نحطهم هنايا مزيان. chaque produit passe obligatoirement par les deux machines A et B. دونك كل برودوي غادي نصايب راه غادي يدوز من لا ماشين A وغادي يدوز من لا ماشين B مزيان. pour produire une chaise باش نصايب واحد لا شيز il faut 2 heures de la machine A. donc باش نصايب لا شيز خاصني جوج سوايع ديال لا ماشين A et 1 heure pour la machine B. خاصني ساعة باش نصايب لا شيز في لا ماشين B مزيان. pour produire une table باش نصايب واحد لا طابل خاصني 1 heure في لا ماشين A و 2 heures في لا ماشين B. دونك انا غادي دابا كنقرا في التمرين وكناخذ منه المعلومات في نفس الوقت. من بعد قال لي بانه دونك هادو اللي عطاني هنايا هما السوايع اللي كتحتاج كل برودوي في كل ماشين. دونك ساليت مع السوايع. قال لي بانه لونتربريز رياليز ان بينيفيس. دونك دابا دخل لي لو بينيفيس ان بينيفيس دو 3 درهم بور شاك شيز. دونك هنا لا شيز عندي لو بينيفيس ديالها 3 درهم. بالنسبه لا طابل عندي لو بينيفيس ديالها 4 درهم. دونك عندي 4 درهم في لو بينيفيس ديال شاك طابل مزيان. دونك من بعد غادي تجيني جمله واحده اخرى غايقول لي هذه مهمه، غايقول لي لو فونكسيونمون دي دو ماشين A et B ne doit pas dépasser 12 heures. دونك هذه هي اللي دوينا عليها لا كونترانت تكنيك، انه لا ماشين A و B ما كيخدموش لي اكثر من 12 ساعه في النهار، يعني انه غادي يكون عندهم لو ماكسيموم ديالهم هو 12 ساعه في النهار. لاحظتوا دابا شوف كنحط المعلومات على راشيز كنحطها قدامها، على لي طابل كنحطها قدامها، على لي ماشين كنحطهم قدامهم باش ما ندوخش، باش ما نقلبش هادو ولا شي حاجه اخرى مزيان. انا دابا حطيت غير طابلو فينا هي لا فورم كانونيك. لا فورم كانونيك ها هي دابا قدامي كنشوف فيها. هاد الخانه هادي غادي نسميها اف. هادي دابا هي لا فونكسيون ديالي، هي هادي ها هي عندي محطوطه قدامي. هادو هما لي كونترانت اللي عندي، ها هما لي كونترانت اللي عندي. دونك اشنو غادي ندير؟ غادي نكتبها غير على شكل فورم كانونيك، غادي نسميها فورم كانونيك. قلت بانه اكس هو لو نومبر ديال لي شيز و اي هو لو نومبر ديال لي طابل. دونك غادي نحط اول حاجه لي كونترانت دو بوزيتيفيتي. خاصني ضروري تكون عندي اكس سوبيريور ايكال زيرو. خاصني ضروري نصايب واحد العدد يكون بوزيتيف ديال لي شيز وواحد العدد بوزيتيف ديال لي طابل مزيان. هادو ديما عندي هادو. دابا كونترانت الثانيه اشنو هي؟ دونك عندي اكس فيها دو، دونك غادي نحط 2 اكس، وعندي ايكغيك فيها واحد، دونك غندير بليس واحد ايكغيك. دونك انا لا فورم كانونيك كناخدها من هاد الطابلو هذا. عندي هنايا 12 غادي نحطها. كيبقى لي دابا الاشكال واش غادي ندير الرمز ديال اكبر من او لا الرمز ديال اصغر من. هنا فين كاين المشكل. انا شنو قال لي؟ قال لي بانه لا ماشين ما خاصهاش تفوت 12 ساعه، يعني هذاك العدد ديال السوايع اللي غادي يخدموه هما في البرودوي اكس والبرودوي ايكغيك واش خاصو يكون كبر من 12 ولا صغر من 12؟ بطبيعه الحال خاصو يكون صغر من 12، يعني غادي ندير الرمز ديال اصغر من. هكا كيفاش كنفهمها؟ يعني كنفكر كنقول بان هذاك السوايع اللي خاصها تخدم لي ماشين باش تصايب ليا اكس و ايكغيك واش خاصو يفوت 12 ولا يكون صغر من 12؟ بطبيعه الحال خاصو يكون صغر من 12 مزيان. بالنسبه هذه هي لا كونترانت الاولى. هنايا لا كونترانت الثانيه غناخذها من السطر الثاني. دونك عندي واحد اكس بلس 2 ايكغيك بنفس الشكل حتى هي عندي 12. واش خاصني نفوت 12 ولا نكون قل من 12؟ طبيعي الحال خاصني نكون قل من 12 لان عدد السوايع ما خاصوش يفوت 12 مزيان. هادو هما لي كونترانت دابا اللي عندي هنا، حيت عندي غير جوج ديال لي كونترانت ديال لي زور ديال لا ماشين. بقات لي لا فونكسيون كيفاش غادي نحطها. عندي اف. اول حاجه كنمشي نكمل بعد التمرين مازال ما كملتش. لا كيسيون اللي عندي هو le problème consiste à savoir combien de chaises et de tables il faut fabriquer pour maximiser le bénéfice. أنا عندي الجملة واضحة.
pour maximiser le bénéfice. Donc عندي واحد لو بروبليم دو ماكسيميزاسيون. دونك ندير اف ماكس، يعني هاد لا فونكسيون خاصني نماكسيميزيها، كتساوي 3 اكس زائد 4 ايكغيك. دونك انا خديت لا فورم كانونيك ديالي من الطابلو، ما تمحنت معاها ما والو. هذه هي لا فورم كانونيك. دونك سمح لي ما كتصورش، ها هي قدامكم. دونك كندير اف ماكس تساوي 3 اكس، 3 ديال لي طابل بليس 4 ديال ايكغيك. انا ساليت لا فورم كانونيك ديالي. دونك كنتمنى تكون واضحه الطريقه كيفاش كنخرجوا لا فورم كانونيك من لو تكست. راه ساهله، غير خاصني نرد البال، نعرف بعدا اول حاجه شنو اللي كنقلب عليه انا باش نماكسيميزيه. دونك واش كنقلب على العدد ديال لي برودوي ولا العدد ديال السوايع. من بعد يعني كنشوف لي كونترانت اللي عندي، ها هما هادو، يعني ما خصنيش نفوت 12 ساعه. هادو هما لي كونترانت، يعني كونترانت هما العوائق او العوائق ديال التصنيع، يعني ما كيخليونيش نصنع بزاف. ولا فورم اللي خاصني نماكسيميزيها، مادام انه عندي الماكسيميزاسيون ديال البينيفيس، راه هاد 3 و4 هما لو بينيفيس ديال الشركه على شاك برودوي. دونك راه يكونوا في لا فونكسيون ا ماكسيميزي. دونك هذه الطريقه كيفاش كنجبد لا فورم كانونيك. غادي نحاولوا يكون عندنا شي مثال اخر، من بعد نشوفوا لي ميثود ديال الريزوليسيون ديالها. الوغ باش ناخذ واحد المثال اخر نفهموا به مزيان الطريقه ديال الاستخراج ديال لا فورم كانونيك، غادي نشوفوا ليكزامبل 2 اللي كاين من وراء هذا ليكزامبل الاول في نفس السيبور ديال الكور. دونك هنا في هذا ليكزامبل 2 عندنا ان بروبليم دو مينيميزاسيون ديال كومبورتون دو فاريابل. دونك قال لنا بان ان كومباني possède deux mines de charbon A et B. دونك هنا عندي جوج ديال لي مين دو شاربون، عندي A et B. مزيان. دونك هاد لي دو مين هادو اولا لا مين A produit quotidiennement يعني chaque jour un tonne de charbon de qualité supérieure et un tonne de qualité moyenne et 7 tonnes de qualité inférieure. مزيان. La mine B produit par jour 2, 4 et 3 tonnes de chacun des 3 qualités. Donc la compagnie doit produire au moins 90 tonnes de charbon de qualité supérieure, 120 tonnes de qualité moyenne et 180 tonnes de qualité inférieure. مزيان. دونك غادي نحاول نقرا يعني لا سيتياسيون كامله باش نقدر نعرف اشنو اللي خصني ندير. Sachant que le coût de production journalier est le même dans chaque mine. دونك قال لي بانه التكلفه ديال الانتاج هي نفسها بالنسبه لشاك مين، هي 1000 درهم. quel est le nombre de jours. دونك هنا ما طلبش مني العدد ديال البرودكسيون شحال خصني نصايب، قال لي شنو هو لو نومبر دو جور de production dans la mine A et dans la mine B qui minimise le coût de production. دونك هنا ما طلبش مني العدد شحال خصني نصايب ديال لي برودوي، قال لي شحال ديال لي جور اللي خصني نخدم باش يكون هذاك لو كو مينيمال، يعني باش يكون التكلفه رخيصه. مزيان. دونك بنفس الطريقه غادي نخدمها حتى هي، غير دابا هاد المره اللي مطلوب مني هو لو نومبر دو جور. دونك لو نومبر دو جور ا ترافايي في لامين ا غادي نعطيه هو اكس، وغادي يكون هو لو اكس. وبالنسبه لو نومبر دو جور ا ترافايي في لامين بي غادي يكون هو اكس. هذا هو الفرق دابا اللي غادي يكون عندي. مزيان. نفس الطريقه غادي نحط طابلو ديالي. دونك ديما هذاك الاكس و اي كنحاول هما اللي نحطهم الفوق ماشي نحطهم هنا. مزيان. دونك عندي 3 ديال لي كاليتي اللي كتقدر تصايب ليا كل لامين او لامين بي. دونك كتصايب ليا لا كاليتي انفيريور، كتصايب ليا لا كاليتي موين، وكتصايب ليا لا كاليتي سوبيريور. دونك ديما بطبيعه الحال غادا تكون عندي واحد الخانه ديال لا فونكسيون اللي خاصني مينيميزي او ماكسيميزي اللي كنسميها اف. مزيان. وكنحط طابلو ديالي. دونك غادي نمشي دابا لا كاليتي انفيريور، اولا نخدم كل مين باغ مين. بالنسبه لامين ا
قال لي بانها كتصايب لي شاك جور ان طون دو شاربون دو كاليتي سيبيريور. دونك عندي ان طون دو كاليتي سيبيريور، ان طون دو كاليتي موين، و 6 طون دو كاليتي انفيريور. انا حساليش مع لامين. بالنسبه لامين بي، دونك باغ جور عندي جوج ربعة ثلاثة، يعني غتكون عندي جوج ربعة ثلاثة بهاد الترشيب كيف ما كاينه في التمرين. فوالا مزيان. دونك قال لي بانه هنا غيجيوني لي كونترين. لا كومباين doit produire au moins 90 طون دو شاربون دو كاليتي سيبيريور، يعني بالنسبه للكاليتي سيبيريور خاصها تكون عندي او موان 90 طون. بالنسبه للكاليتي موين خاصني حتى هي او موان 120 طون، ولا كاليتي انفيريور خاصني تكون عندي فيها على الاقل 180. دونك او موان هي على الاقل. مزيان. دونك دابا تقريبا حطيت لي كونترانت هما هادو، عندي ثلاثه ديال لي كونترانت. قلنا لي كونترانت هما فاش خصني يكون يعني شي حاجه نكون كتر منها او اقل منها. دونك دابا انا خصني نكون كتر من هاد لي نومبر اللي عندي هنا. غادي ندوز دابا لا فونكسيون اوبجيكتيف. لا فونكسيون اوبجيكتيف غادي نمشي ناخذها، مادام انه طلب مني السؤال مينيميزي لو كو، دونك غادي يكونوا عندي فيه هنا لي كو دو برودكسيون ماشي لو بينيفيس. بالنسبه ليكزامبل الاول كان عندنا فيه لو بينيفيس، دابا غادي تكون عندنا لو كو دو برودكسيون. قال لي بان لو كو برودكسيون هو لو ميم، يعني عندي هنايا 1000 وهنا 1000، دونك ما بحال بحال. وانا حطيت يعني لا فورم كانونيك، بقى لي غير نحولها للسيستم. مزيان. دونك غادي نجي غادي نحط لا فورم كانونيك ديالي بحال هاد الشكل. ديما كنبدا اول حاجه بلي كونترين دو بوزيتيفيتي، ضروري خصني نحط اكس خاصها تكون سوبيريور 0، y سوبيريور ايكال 0. من بعد غنمشي لا كونترينت الاولى. بالنسبه لا كاليتي انفيريور عندي 6 اكس بلس 3 y. دونك كنمشي ديما ملي كنحط طابلو راه كيولي كلشي قدامي بلس 3 y، وهنا غتكون عندي 180. هاد 180 خاصني غير نعرف واش غادي نكون انفيريور من 180 ولا خاصني نكون كتر من 180. كنرجع للسيتياسيون اللي عندي. قال لي خاصني نفابريكي او موان. فاش كنسمع او موان على الاقل، على الاقل يعني خاصني على الاقل نكون عندي 180، يعني ما نكونش قل من 180، خاصني نكون كتر من 180. بمعنى انني خاصني نستعمل هذا الرمز هذا ندير انني نكون كبر من 180. يعني قال لي على الاقل امم. طبيعة الحال غادي تكون يعني بحال بحال بالنسبه لي كونترانت بثلاثه. هنا غتكون عندي 1 اكس بلس 4 y اكبر من او تساوي 120. هنا غتكون عندي 1 اكس بلس 2 y اكبر من او تساوي 90. وبالنسبه لا فونكسيون اوبجيكتيف اللي خاصني نمينيميزي في هذه الحاله، دونك غتكون عندي فونكسيون دو مينيميزاسيون ولا مينيميزي، كنرمز ليها بهذا الشكل، كندير اف وكنكتب حداها بين قوسين مين، يعني خاصني مينيميزيها. اشنو غادا تكون؟ كناخذها هما هادو. دونك 1000 اكس بلس 1000 y. دونك بالنسبه لا فونكسيون راه ما كتكونش عندي فيها انيكواسيون، كتكون غير ايكواسيون. وانا كنكون حطيت لا فورم كانونيك ديال هاد التمرين هذا. كيف ما قلت لكم راه الا حطيتي لا فورم كانونيك صحيحه راه بحال درتي النص ديال الخدمه، يعني كتبقى لك غير لا ريزوليسيون ديالها كتبقى يعني حتى هي الطريقه ديالها. دونك كانت هذه هي الطريقه كيفاش كنستخرجوا لا فورم كانونيك، سواء عندنا ان بروبليم دو ماكسيميزاسيون سواء عندنا ان بروبليم دو مينيميزاسيون. دونك شفنا الطريقه كيفاش كنتعاملوا معاها. حاولوا تخدموا هاد جوج ديال لي زيكزامبل هادو، عاودوا خدموهم من جديد بوحدكم وشوفوا لا كوريكسيون ديالها. وراه مازال غادي نشوفوا يعني الطريقه مزيان بالنسبه في لي ميثود، حيت ملي غادي نبداو خدامين على لي ميثود ضروري كل مره غنحتاجو نعاودو نجبدو لا فورم كانوني. دونك غير الا خدمتو هاد جوج تمارين هاد جوج لي زيكزامبل فهمتوهم مزيان راه غادي نمشيو ان شاء الله مزيان.